bonjour يا تلاميذ. bonjour يا استاذ. فهد. نعم استاذ. شو؟ because استاذ. كلهم بيعرفوها. شربيل، ها شو؟ تشيز برجر. جورج. راح الميكرو. جورج، ها شو؟ سندويشة جبنة استاذ. شو اخذتكم عقلكم الجبنة؟ لا استاذ، الورقة اللي عم تشرحنا اخذت لنا عقلنا.